السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبتكم اروع واسهل وانجح خبز جربته في حياتي. هذا هو بلا بيض، ساهل بنين، يقعد الى باتنا يقعد هو نجمو نديرو les sandwichs، ناكلو مع المراقين، ناكلوه وحده غير هكا بال fromage، vraiment روعه. اكو تشوفوا هنايا قسمت الحبة قدامكم، خبيزه قدامكم باش تشوفوا من الداخل كيفاش يجي قطني من الداخل. نقول لكم قطني قطن من الداخل وساهل برخف نوجدوه. رانا نديرو فيه فطورنا، هو راه يخمر نطيبوه، sinon حشانا ساهل ويقطع عندنا بزاف، 15 خبزه بكيلو فرينه. Alors نروحو نشوفو les ingrédients. نحكمو ال récipient تاعنا نديرو فيه كيلو فرينه، كيما قلت لكم كيلو فرينه تجيب لنا 15 خبزه حتى ل 16 كيلو فرينه، مغرف صغيرة تاع خبز، مغرف كبيرة خميره الخبز، ونزيدو مغرف الزوجه، alors زوج مغارف خميره الخبز. وهنا نديرو يا السكر sinon العسل، هذا العسل هو اللي يعطيها هذاك الطراوه تاعها من الداخل وتجي كي l'éponge. زوج مغارف عسل وزوج مغارف كبار دهان، ماشي معمرين بزاف بزاف، mais زوج مغارف معمرين ماشي bombés. ونديرو زوج مغارف نتاع حليب بودغ، نجمو نديرو حتى 3 مغارف، انا درت غير زوج مغارف. Alors نعاود نذكر معكم les ingrédients. المكونات عندي كيلو فرينه، مغرف صغيرة نتاع ملح حسب الذوق، زوج مغارف خميره الخبز، زوج مغارف نتاع دهان مارغرين، وزوج مغارف نتاع عسل وخلطوا غاية، وزوج مغارف دهان. كما قلت لكم هذوك شغل ندخلوا هذاك الدهان في الفرينة. وهنا 750 مليلتر نتاع الماء. مديت لكم كيما قلت لكم في الاولى، المبتدئات اللي عمرها ما دارت الخبز غادي تجي تجربه ينجح لها 100%. même الماء مديت لكم بالحساب 750 مليلتر تاع ماء ومغرف كبيرة نتاع خل. انا هنا درتهم في ال pétrin، نجمو بلا pétrin علينا كيما لميناه كيما هكا نغطوه نخلوه يخمر ونكسروا الخميره. هذه العملية تاع نخلوه يخمر ونكسروا الخميره نديروها 3 fois. هذه الا ما عجناش نديروها 3 fois، نخلوه يخمر نكسروا الخميره، نعاودو نخلوه يخمر نكسروا الخميره، الثالثة c'est bon نخدمو. mais كيما انا في ال pétrin عجنته، اكو شفتوا la pâte كيفاش تجي تتلصق. ندير شوية زيت في يدي ولا نلم كشغل هكا la pâte شوية، نغطيها بسربيته ولا كيما نبغوا، المهم تتغطى باش الهواء ما يدخلهاش باش يضاعف لنا الحجم تاعها. Alors هنا كيما قلت لكم من عجنت بال pétrin غادي نخلوها تخمر غير خضرة، mais بصح الا ما عجناهاش كاع ni بيدينا ni بوالو ما عجناهاش، نديرو هاد العملية اللي راني ندير فيها 3 fois، la troisième fois عاد نخدم. هنا نديغازي la pâte تاعي ونجيبو plat كبير فيه سميد moyen درته فيه. وهنا راني نقسم الخبز تاعي كيما الرقاق هكا، خبيزات صغار، راكو تشوف فيهم صغار mais ماشي كاع صغار بزاف، moyen normal، خاطر من بعد هذه الخبيزه غادي نحلوها. هنا كانت تلصق لي في يدي كشغل ما كثرش فيها الزيت، دروك عاد غادي نبدا نكثر الزيت باش ما يغبنيش. نرمدو الخبيزه تاعنا في السميد moyen، سميد متوسط، كيما راكو تشوفوا هكا كيما راني نكور فيهم، نديرهم directement في ال plat بلا ما نحلهم، نديرو في ال plat كي نستفوهم كاع في ال plat عاد نحلو la pâte تاعنا. Voilà رمدوهم غاية، من بعد شغل هكا نرفضوهم كيما نقولوا حنايا. Voilà ونكملوهم كاع كيما هكا. نعاود ندير الزيت في يدي ونبقاو نقسمو la pâte باش نكثرو شوية زيت في يدينا parce que la pâte تلصق بزاف. قلت لكم في الكيلو تاع فرينه نديرو 750 مليلتر تاع ماء، ما نقصو ما نزيدو. Alors اللي عمرها ما دارت الخبز غادي ديرها تنجح لها، ماشي تقول parce que درتها بالك درتها قاصحة بالك درتها جارية بالك، راهي كلشي بالحساب، كلشي نيشان. زين شغل مديتهم لكم بالماء بالفرينه بكل شيء. هنا من بعد ما استفتهم كاع في ال plat نسيهم بعدهم على بعضهم، نرشهم تحت من فوقه شوية تاع سميد ودكم تحت من فوقه شوية تاع سميد moyen ونحلوا la pâte. هنا الخبيزه تاعنا نسيو نرقوها، ماشي نرقوها ثاني ورقة هكا كاع، mais نرقوها parce que غادي يضاعف لنا الحجم تاعها في الفوق. و déjà غادي نعاودو نخلوها تخمر هنا في ال plat. هنا نبقاو نحلو في la pâte ونديرو هذاك السميد من فوقه شغل نسيو نفيكسوه في الخبز تاعنا. Voilà. هذا الخبز يجينا روعه. نجمو نديروه طويل على الطول، نجمو نديرو خبزه كيما هكا نكبروها شوية ونقسموها على زوج، تجينا كشغل هذيك نص خبزه تاع les sandwichs. انا هنا ما كنتش ناوية نديرو les sandwichs، mais الا كنتو باغيين نديرو ساندويتش، خبيزه كيما هكا كبروها شوية وقسموها على زوج، قسموها على زوج، من بعد دخلوها طيبة. هنا غطيته وخليته يعاود يضاعف الحجم تاعه. من بعد ما ضاعف الحجم تاعه وشفته بلي خمر، ندخلوه لل four، نشعلو عليه من تحت. كي يحمر لنا يدينا هذيك la couleur dorée من فوق يكون، نعاودو نشعلو عليه من فوق حتى يدينا هذه la couleur dorée. نبغي ان الخبز يكون طايب غاية، ما يكونش معجن. هنا الخبزة راهي عادة حامية، قسمت لكم، راكم تشوفوا الفوار تاعها راه عادة حامية. عاود قسمت الخبزة قدامكم وحده اخرى تكون باردة باش ما تقولوش لا راهي طرية، غير parce que راهي حامية. هنا من بعد ما بردت كاع راني عاود قسمتها قدامكم باش تشوفوها كيفاش جات. vraiment يجي روعه، que ce soit قلت لكم مع المرقه، مع les sandwichs، تاكلوه وحده هكا بالفروماج، يجينا بنين. بس انا personnellement عجبني بزاف وساهل كيما شفتوا. وكيما قلت لكم، الا بغيتو ديروا les sandwichs، خبيزه تاعكم كبروهم شويه، normalement اللي تخبزوهم في ال plat قسموهم على زوج وفرقوهم ودخلوهم يطيبوا، تجيكم هكا نص خبزه تنجموا تحلوها وديروا les sandwichs تاعكم. Alors نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله، و à la prochaine، بسلامه.